ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. الله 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 ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الله. يا سلام يا سلام سلم يا سلام. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. این آیه گرفته شده باشه و کأی من نبی قاتل معه ربیون کثیر فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا